ربنا لطيف بعباده، جملة بنسمعها طول الوقت. قال الله تعالى طبعا في كتابه إن الله لطيف بعباده، ولكن مش كل الناس قادرة تفهم معناها. ممكن تشرح لنا؟ الآية القرآنية يقول الله تعالى الله لطيف بعباده. لطف الله عز وجل بالعباد، وكمان اللطيف ده اسم من أسماء الله. أكيد. واحد بيقولوا عبد اللطيف، هذا اسم من أسماء الله. فالله سبحانه وتعالى نسب لنفسه اللطف، أنه يرحم عباده، فهو أعلم بشؤونهم من أنفسهم. أكيد طبعا. حتى إن الله سبحانه وتعالى يرحم العاصي، كلما يذنب يغفر الله له ذنوبه إن تاب، حتى وإن أذنب 100 مرة. فمن واسع رحمة الله سبحانه وتعالى كما قال عن نفسه في القرآن الكريم ورحمتي وسعت كل شيء. صح. فهذا من دوام لطف الله بالعباد لسعة رحمته سبحانه وتعالى. فالله لطيف بعباده، أي إن الله سبحانه وتعالى رحيم بهم ورؤوف بهم. الله سبحانه وتعالى يستقبل منهم الدعوات ويستجيب لهم النداءات، فهذا لطف من الله سبحانه وتعالى. مازن ميديا برودكشن.